سلام عليكم من الله ورحمته وبركاته. سوف أقوم الآن تدريبكم على تمرين في التخاطر والجلب والتواصل مع الطرف الآخر دون وسائل اتصال حسية أو ملموسة، ولكن عن طريق علم الطاقة والذبذبات. هذا ليس سحرا ولا حراما، ولكنه علم من علوم الطاقة والباراسايكولوجي وما يسمى بالتليباثي اللي هو التخاطر. طبعا هذا التخاطر سوف يكون بطريقة علمية ليس لها علاقة بالشعوذة أو الدجل أو الحرام إن شاء الله، وسوف تكون مستمدة من علوم الطاقة ومن القرآن الكريم. لنبدأ. إن كنت تفكر في شخص كثيرا ولا تستطيع التخلي عنه، يستحوذ على اهتمامك وعلى عقلك وقلبك وروحك وجسدك حتى وأفكارك ومشاعرك، ولا تستطيع أن تتواصل مع هذا الشخص، فعليك القيام بهذا التمرين الذي سأساعدك جدا للتواصل معه إن شاء الله، ولكن بالحلال، وخصوصا بين الأزواج أو الإخوان أو الأخوات. عليك أن تتخذ موضعا مهما في مكان هادئ، وتستلقي على ظهرك على أريكة، وترتدي لباسا فضفاضا، وتتخلص من كل ما يعيق في معصمك، في يدك، في رقبتك أو رقبتك من الأشياء المزعجة. أن تسترخي وتغمض العينان على ضوء خافت، وتغمض عيناك، ولا تستمع إلى هذا الدرس أو هذا المقطع من الفيديو وأنت جالس، أو أنت تشاهد التلفاز، أو أنت تمشي في الطريق، أو أنت تستضيف أحدا من الأصدقاء أو يكون بجانبك أناس. عليك أن تكون وحيدا منفردا لوحدك لمدة 10 دقائق. مارس هذا التمرين كل يوم، وسوف تجد نتائج مذهلة بإذن الله، لأن هذا التمرين كما قلت لكم مستمد من علم الطاقة ومن القرآن الكريم. أولا استلقي على سرير، وكن مرتديا لباسا فضفاضا، واخلع اخلع عنك ربطة العنق أو الساعة أو الخاتم أو من معصمك أو السنسال أو أي شيء آخر. استلقي على ظهرك ويداك على جانبك. أغمض عينيك، أغمض عينيك الآن واسترخي. وأنت مغمض العينين الآن، عليك الاستماع إلى صوتي فقط دون أن تفتح عيناك. أغمض عيناك وتخيل بأن هناك شخصا ما تحبه جدا وتود الوصول إليه لتتقرب منه ويتقرب منك. تخيل بأن هذا الشخص الآن يأتي إليك ويمشي ويطرق الباب، ثم أنت تقوم بفتح باب المنزل له. يأتي إليك ضاحكا مبتسما، تخيله بكل جوانحه، في وقفته، في مشيته، في ضحكته، بلون عيونه، بشعره، بطوله، بقامته، بكلامه، بصوته. تخيله يبتسم إليك، يقترب منك، يجلس بقربك، يتحدث إليك. عليك الآن أن تأخذ شهيق ثم زفير. في كل شهيق تأخذه اكسب الطاقة الإيجابية، وفي كل زفير تخرجه أخرج همومك، مشاكلك، أحزانك، أتعابك، وانسى كل شيء. لنبدأ الآن بالشهيق والزفير لمدة 3 مرات. شهيق، احبس النفس لمدة 3 ثواني، ثم زفير. ابدأ الآن 3 مرات بالشهيق، واحبس النفس لمدة 3 ثواني. ابدأ الآن
3 مرات. هذا عمل رائع. لقد أخذت الشهيق 3 مرات ثم الزفير. تخيل بأن هذا الإنسان يسألك: ماذا تريد مني؟ ماذا تريد أن أفعل لك؟ ما الذي يغضبك مني؟ الآن المطلوب منك أنت ومغمض العينان أن ترسل له رسالة ب30 ثانية تقول له فيها ما تشاء. ابدأ الآن 30 ثانية. هذا عمل جيد، ممتاز، أحسنت. الآن تأكد بأن رسالتك وصلت إلى هذا الشخص ولا تنتظر النتيجة. والآن اتلو وأنت مغمض العينان بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل: لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. اللهم ألف بيني وبين فلان ابن فلانة أو فلانة بنت فلانة، وهكذا. وانتهى دوري التعليمي ودرسي التخاطري الآن معك. عليك أن تحرك أصابع قدميك اليمنى واليسرى وأصابع يديك اليمنى واليسرى، وأن تفرك عيناك اليمين واليسار رويدا رويدا وعلى مهل. ثم الآن بإمكانك أن تفتح عيناك وتأخذ الشهيق. احبس النفس لمدة 3 ثواني. زفير. والحمد لله رب العالمين، وسترى نتيجة مذهلة بإذن الله. أتمنى لكم التوفيق من كل قلبي، والسلام عليكم من الله ورحمته وبركاته. وأرجو كتابة التعليقات في التعليقات أنك أنت إنسان لديك الثقة والمقدرة على فعل ذلك، وكرر هذا التمرين كل يوم أو يوما بعد يوم، وسوف ترى نتائج مذهلة. أرجو كتابة في التعليق ماذا يحصل لكم، وإن شاء الله أنا مستعد على الإجابة على أي استفسار.